أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. मिला के कैसे पढ़ेंगे? وبصوم غد نويت من شهر رمضان. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم أجرنا من النار. يا مجير يا مجير يا مجير. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه.
لا إله إلا الله أستغفر الله اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار لا إله إلا الله أستغفر الله اللهم إني أسألك رضاك والجنة وأعوذ بك من سخطك والنار